شو لابسة؟ تركواز هذا اللون صح؟ وتزياني يا حلوة يا زينة. حلوة هاي الأغنية ولا لا؟ لا في واحدة أحلى، في آية الليلة حلوة الليلة، لا مش عيد، الليلة أحلى، أحلى من عيد. يلا أغني لك استني شوي. ماما زمنها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات. وين ابنك؟ على سيرة ماما، أنا مش فاضيته اليوم. اليوم خطبتي على نوار. ليه ما حكيتي لي؟ ألف مبروك، ليه ما حكيتي لي؟ يا الله شو زعلتيني منك. اليوم خطبتك على نوار ما بتحكي لي؟ ولك يعني ما في قوم بالواجب، عيب. يعني أنا بضل واحد من العيلة، يعني أنا جوزك الأسبق زي ما بيحكوا ال XW 5 اللي بدك إياه. يعني كان جبت كنافة، جبت بقلاوة، جبت لكم أشياء. يا الله يا الله شو أنا مبسوط إنك رحت تتجوز أخيرا. أخيرا على فكرة هو اسمعي، بدك تتجوزي أنت حرة، بس إذا وسام جوا فوتي صحي لي، بدي أخده معي. أنت شو اللي بدك إياه مني بالضبط؟ ولا إشي، إيش إشي، دي ابني حقي. أنت بدك تتجوزي وأنا ما برضى على ابني يعيش مع واحد غريب عنه. فتجوزي انت حتى بتاخذوا راحتكم بالبيت اكثر، صح ولا لا؟ بلاش ولد هيك يعني. بدي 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 ابني، بدي ابني، بدي ابني. بعدين على ما اعتقد هذا الجو الفني ما بيناسبش ابني، يعني ممكن بكره يجبر ويصير يغني زيه وانت ترقصي وهو يطبل، ويعني هيك تصير ميمعة. ف انا بقترح انك تجيبي ابني، شو رايك؟ اخرس. براحتك. اسمع ولد، اذا بتكمل هاي الليله وبتخطبي لها هذا اللي اسمه نوار، ابني بدي يكون عندي بكره، فاهمة؟ هيك القانون معي، القانون معي. تجوزي وخذي راحتك. قلت لها جوي، فوتي يلا، فوتي ولا.